مرحبا، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ان شاء الله كلكم تكونون بخير. واليوم اجيتكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. اليوم الفيديو مختلف، وابدي وياكم هذا الفيديو بالصلاة والسلام على محمد وآل محمد. طبعا اليوم الفيديو طلعنا وهذا كان غدانا، طلعة بسيطة، وحبيت أبدي هاي السنة مكان ما أبديها مدينة ألعاب وطلعة مجرد ونسة، حبيت أبديها بزيارة الإمام الحسين والعباس. وطبعا اجينا هنا الصبح وزرنا، الحمد لله، واندعيت لكم، دعيت الكل محروم من الذرية، والكل مريض الله يشفيه، والكل طالب حاجة، بحق الإمام الحسين والإمام العباس، بجاههم عند رب العالمين تنقضي كل حوائجكم. واللي محرومة من الزيارة من فترة، قلت خلي أصور حتى يعني همينة يشوفون الإمام الحسين والعباس ويطلبون مرادهم. وورا ما كملنا زيارة وغدا، الحمد لله، اجينا هاي الجولة البسيطة وصورت لكم كل خطوة حتى يعني شوية تطلعون من. اجينا هاي الجولة البسيطة وصورت لكم حتى شوية تشوفون وتطلعون من روتين المطبخ والطبخ والتنظيف. هنا صورت لكم هذه المحلات، تكرمون هاي الأحذية شوية أحس يعني أسعارها زينة، هذا مسوي تخفيضات، كان كل شي يعني بالمحل ب5000 وتتراوح يعني بين 5 وال7000. وهنا أخذنا هم شوية من محل الكرزات. وبنات، احجولي، احتفلتوا بهاي بدخول يعني السنة الجديدة لو لا؟ أنا بالنسبة إلي ما احتفلت، لأنه أصلا إحنا يعني حزانة. الله يبعدكم عن الحزن ويحفظ لكم كل عزيز. وهاي السنة تعرفون سنة مؤلمة واخذت هواي أعزاز من عندنا. إن شاء الله هاي السنة اللي اجتي سنة خير وعافية، والله يكفينا شر هذا الوباء اللي إن شاء الله نخلص من عنده بهاي السنة وتكون أحسن من السنة المضت. وهاي جولة بشارع ميثم التمار، شارع العلقمي اللي يربط من شارع ميثم التمار للإمام أبي الفضل العباس. وطبعا شارع كلش حلو ويونس، وأسعارهم همينة حلوة، يعني مناسبة، لا رخيصة ولا يعني متوسطة. واشتريت هنا يعني شغلات بسيطة همينة راح أراويكم إياها بنهاية الفيديو، وإن شاء الله تعجبكم. وطبعا الغاية من هذا الفيديو أطلعكم شوية من روتين المطبخ والتنظيف. وإجيت هنا محل الملابس النسائية، همينة اللي يعني الموديلات هاي السنة كلها سويترات ومانتوات هاي، وكانت أسعارها تتراوح بين ال15 وال10 و5، يعني هيجي أسعار. السنة الموديل اللي يعني السويترات والمانتو أكثر من الثياب. هنا همين أخذت شغلات من عنده، وطلعنا هاي الجولة البسيطة. وكل ما نحتفل حسب يعني المكان، بالمكان اللي يعجبه. أني هذه طلعتنا بيوم 1/1 وصورت لكم، وإن شاء الله أنزل لكم فيديو وينال إعجابكم. وبنات، إذا وصلتوا لهنا من الفيديو لا تنسوني بال like، وإذا كنتم ما مشتركين اشتركوا. جينا لهذا محل المنزلية، يعني المواد، وهاي منا هاي الجهة كانت كلها حاجة 1000، والجهة الثانية لا، هاي أسعارها مختلفة، الطاوات وهاي الشغلات كل شي بسعره. وخلصت جولتنا لهذا اليوم ورجعنا للبيت، والحمد لله حصلنا الزيارة. وإن شاء الله تجون للزيارة، والله يرزقكم زيارة الإمام الحسين والعباس. أعرف هواية أكو يتمنون يجون يعني لزيارة الإمام الحسين، مكاناتهم بعيدة. وشاركتكم بهذا الفيديو حتى تهمين تشوفون. وهذني مشترياتي لهذا اليوم. أخذت لبنتي هذا ال tracksuit، هذا سعره ب5000 دينار. ما أعرف انتو شلون هالأسعار يمكم. هذا طبعا اكو من عنده غير نوعية يصير سعره ارخص، بس هذا سعره 5000 دينار. اخذت لها اثنين، هسه راح تشوفون الثاني. وهذا اخذت لها هذا الحذاء همينة تكرمون ب5000 دينار، هي عمرها سنة مثل ما تعرفون. هذا الحذاء همينة عجبني شكله حلو. واخذت لها هذا البند سعره ب1000. وهذا ال tracksuit الثاني، طبعا هذا يلبس بناتي ولادي، يعني مالت نوم مال بيت، يفيد للبيت. تعرفون الطفل أول ما يمشي ويزحف يصير يوسخ هواي هدوم ما تلحقون عليه. هم يعني هذا سعره ب5000. وأخذت هذا التيشيرت الرجالي، هذا سعره ب8000 دينار. همينة خامته كلش حلوة، وقلت مدام فيديو بمشتريات خلي أصور لكم كل شي اشتريته. هذا سعره ب8000 دينار العفو. اكو من عنده ب5 بس همينة غير نوعية. واخذت ذني احنا نصح لهن الحفايات 2 ب1000. واخذت هذا البلوز همينة لبنتي، هذا سعره همينة ب5، يعني شكله عادي بدون شغل ويعني يعني شذر وهاي الشغلات هيجي بس سادة. واخذت هذا المانتو، هذا سعره ب5000 دينار. او هذا لونه اسود مثل ما تشوفون. طبعا بنات انا حزينة على والدي، ويعني ملابسي كلها سود. او اخذت من عنده 2، سعر الواحد ب5000 دينار. طبعا بنات اعذروني شوي، يعني ما مرتبة مكان التصوير، استوني كنت راجعة وقلت خلي اصورهن قبل لا ارتبهن. وهذا البنطلون سعره همينة ب5000 دينار، يعني بسيط هو، يعني حتى للبيت اللبس. وهاي بنتي طبعا بس تفتر، وبالذات اذا تشوفني اطلع فد شي لو هاي، تعرفون الطفل اول ما يقوم يمشي يحب يظل بس يفتر. هذا خامته كلش حلوة وسعره مناسب. واخذت هذا الشال، يعني فانيلة يصير مثل يصحوا له شيلة، هذا سعره ب3000 دينار. واخذت هاي كم شغلة، الوحدة ب1000، يعني هاي العلب للأطفال. هذا الشبس وهاي المسقول وهاي الشغلات، أكيد واحد من يطلع يشتري كم حاجة. وهذا القمر الدين. وهذا الفيديو لليوم، وإن شاء الله ينال إعجابكم، وأترككم برعاية الرحمن بنات. وإذا وصلتوا لهنا من الفيديو لا تنسوني بال like، وإذا كنتم ما مشتركين اشتركوا، ومع ألف سلامة.